صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نهار جديد، فيديو جديد. نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وما تنسونيش بتعليقاتكم الزوينة وبلايكاتكم. واليوم ان شاء الله غادي نهضر لكم على الكوزينة اللي غادي نبدل ان شاء الله. دعوا معايا ربي يسر الامور ويدوز كلشي بخير وعلى خير. غادي نبدل الكوزينة ان شاء الله والدوش وندير الحمام تا هو، يعني نقادو. نوريكم تشوفوا الكوزينة كيفاش دايرة ومن بعد كيفاش غادي تولي ان شاء الله. هانتوما تشوفوا الكوزينة كيفاش ولات عندي، يعني ولات مرونة. هذا تهرس ليا هذا اللي تيشد، يعني هاد الكوزينة دوزات معايا. وعندنا l'humidité هنايا، ال calcaire، عندنا ال calcaire بزاف، واخا تحكي وتعاودي تحكي. هنايا عاود خسرات من هاد الجهة وحقاش دات معايا يعني شحال من سنين، يعني ولات ليا خلاها ولات الروينه في العوينه، ما بقاش هادشي مقاد. هادشي عندي تاع العطريه، يعني الكوزينة عندي صغيره. هنايا العجانه فين حاطاها، هنا فاش كان سميتو بقى لي هاد الطرف هذا خاوي. يعني الكوزينة ولات عندي حالتها، la vaisselle مبقاتش خدامه، يعني كلشي ما بقاش هو هذاك في هاد الكوزينة. هذه هي الثلاجة، وهنا فين دايرة الماعن، وهنا الفريغو هذا اللي كنت خديت، هذا باقي جديد. يعني هنا الطحين فين حاطه. يعني ترونات ليا الكوزينة لان الحجم ديالها صغير وما كافيانيش، والكابا بقات خدامه هذه، يعني ولات الكوزينة حالتها. وهاد les tubes كانوا صايبوهم خلاوهم بحال هكاك عريانين، هاد السلوكه خلاوهم عريانين ديال الغاز. وهاد الشيء ان شاء الله من بعد السيد فاش نركبوا الكوزينة من بعد ان شاء الله غادي يغطي بواحد تقول واحد السكاط ولا واحد بحال الصندوق، مبقاش باين ليا هادشي، لحقاش مالين الدار فاش قادو، يعني هادشي قديم، خلاو السلوكه برا. normalement هادو الديور جداد كلشي هاد السلوكه تيدرقوا، ما تتبقى حتى شي حاجة باينة. وهنايا الفران حتى هو ما بقاش خدام ليا، يعني كل شيء وصل الاجل باش نبدل الكوزينه. يعني قالت لي الكوزينة صافي راني عييت، دوزت معاك تبارك الله ما شحال من عام هي معايا، يعني عيات صافي، يعني ولات حالتها ما بقاش سميتو، يعني قنطاتني وصغيره ما تتكفانيش. هنايا بلاصة فين تنشقى عندي صغير، العجان، الماكينة القهوه، يعني خاصني نحيد هادشي عاد نعجن عاد هذا. اذا قررنا ان شاء الله باش نبدلوها. ودابا غادي نوريكم يعني كلشي هادشي غيتبدل، البوطه كلشي. غادي ناخذ هنايا طرف جديد هنايا، شتي هذا كيتبوق ليا مع العافية، غادي ناخذ هذا كله جديد. وهاد البوطه ان شاء الله غادي تزيد هنايا، وغادي يبقى ليا هنا، يبقى ليا الا تيبان لكم يبقى ليا من هنا حتى لهاد الجهة كلها يبقى ليا يعني خاوي باش نخدم فيه. يعني البوطه غادي نكحزها هنايا، يبقى ليا اتساع بزاف باش نخدم، لان ما تبقاش ليا البلاصة. راك عارفوا حنا المغاربة خاصنا نعجنو، خاصنا ندير مسمنات، يعني خاصني نحيد كلشي. La vaisselle مبقاش خدامه ليا، تيكونوا عندك الضياف. هاد les tubes تا هما خلاو ليا كلشي هادشي باين، يعني داروا ليا يعني حاله حاله صافي هي هادي. وهاد الجليج ان شاء الله كله غادي نصبغو، ما غاديش نحيدو البنات. كاينه واحد الصباغه هنايا في الطاليان تديرها فوق الجليج، ولكن البنات ما تتبغي لا خدش لا والو، يعني اللي مسحها يكون يعني يحتاط. غادي نصبغ ان شاء الله، وغادي نصبغ هنايا الفوق، وهذه الصباغه خاصة بالجليج. ايوا غنوريكم دابا ان شاء الله الطواليت وسميتو. دابا هنايا جيت حاجاكم الطواليت باش نوريكم، يعني الحمام، شوفوا شنو غادي نبدل فيه. هنا البنات هذه تنقولها التشامبيلا حاشاكم، يعني شوف كي ولات كلها تقلعات، كلها بقى فيها ما يدار. هنا البنات هاد الجليج حتى هو غادي نديرو بالصباغه، غادي نصبغو. هنا الفوق عندي جديد، لا كنت عقلتو، كانوا جاو مول الدار كان وقع لي واحد المشكل تاع السقاف كيقطع، ويعني كلشي هاد الجليج كله غادي يتصبغ، كله غادي يتصبغ كله. هنايا عندي ماكينة ديال الصابون، كله غادي يتصبغ باش يجي مقاد. وكما قلت لكم هاد سميتها غادي نبدلها ان شاء الله. من بعد حنا جينا للدوش، غادي نوريكم شنو غادي ندير في الدوش. تشوفوا بعدا الدوش كيفاش داير. هنا عندو فيه. كاينه في لامو في هذاك l'humidité. حنايا هاد المدينة عامرة ب l'humidité، واخا تحليت عياي. كانوا بدلوا لنا الزجاج، داروا لنا غليظ ومبقاش يدخل الهواء، ولات عندنا l'humidité بزاف. انا نوريكم اشنو حالته، واحد الحالة حاله. انتم البنات شوفوا حالته كيفاش دايره. شوفوا السقف، كلشي بالغموله، كلشي الغموله هنايا. هاد الغموله يعني ما خلينا ما درنا ليها، كل مرة كنمسحوها بجافيل، والو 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 والو، قتلاتنا هاد الغموله. شفتوا كيفاش دايرة؟ دابا ان شاء الله هاد الجليج حتى هو، هاد الجليج غادي نصبغو بهذيك الصباغه ديال الجليج. وهاد ال box ان شاء الله غادي يتبدل، لان شوف كيولي حتى من هنا حالته. كلشي هادشي غادي يتبدل لانه ولا حالته عمر calcaire، وخا تمسحت عيا، لان هذا بلاستيك. ان شاء الله باذن الله غادي ناخذ الزجاج، لان الزجاج ننصحكم به البنات، زوين، تيتمسح والمسيح تيبان فيه دغيا. ما تاخذوش هذا البلاستيك اللي تيبان بحال هكا، بحال شوية غليظ. شفتوا كتيبقى فيه ال calcaire، واخا تمسحي ما تيخرجش مزيان، ما تيجيش زوين. من الاحسن الزجاج، ومن الاحسن اللي عنده البيبان، لان هذا خسر ليا. شتي هنا متعكس، ما بقاش يتحل. من الاحسن البنات تاخذوا ال box اللي عنده ليديدات، هذاك اللي تيتحل هو اللي مزيان. يعني غادي نشوف دابا واش غناخذ من امازون ولا غادي ناخذ من واحد négociant اخر، لان تخلعت انا، قالوا لي الناس ان في امازون تتوصل السلعة مهرسه. شحال من واحد جاه ال box مهرس، وانا متخوفه من هذه القضيه. المهم غادي نمشي نشوف واحد négociant، الا لقيت اثمنه مناسبة غادي ناخذو، sinon غادي ناخذو من امازون. يعني شتي البنات كي ولا هانت، كلشي la moffe عندي هنايا، كلشي la moffe، كلشي. تعيي ما تمسحي، تعيي ما تمسحي، والو la moffe. قلنا نستغلوا في هذا الصيف، شتي ما حد الصيف واحد يقاد هاد الشيء، sinon بالسلامة تيجي البرد تاني. شوف شوف كيفاش دايرة la moffe، قهراتنا هاد المدينه، معروف عليها l'humidité بزاف. شوف انا السقف حالته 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 ب l'humidité. وهنايا كما قلت لكم البنات غادي نصبغ هاد الجليج كله بالصباغه اللي تطلق للجليج. وهذا الشيء اللي كاين البنات، وهذا الشيء اللي كاين البنات، هادو هما التغيرات اللي غادي ندير ان شاء الله في الدار. وتنتمنى من الله ربي ييسر لينا. دابا راجلي مشى باش يجيب الكوزينه، ولكن ما غاديش نمونطيوها بالزربه، لان خاصنا نديرو الاصلاحات بعدا في الكوزينة عادي. يعني خاصها تصباغ وداك اليوتيوب داكشي تقادو وسميتو، عاد غادي تركب ان شاء الله. ومن بعد فاش ان شاء الله يبداو يحيدوا غنوريكم مرحلة بمرحلة باش تشوفوا معايا اي مرحلة في هادشي ديال فاش يزمونتي ويحيدوا الكوزينه، ومن بعد السيد الاصلاحات اللي تيدير. يعني جينا واحد المعلم مغربي تا هو، الله عمرها دار، برافو. ايوا هادشي اللي كان البنات، تنتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم وتابونوا في القناة عندي، وما تنساونيش من الدعم ديالكم، اللايكات ديالكم. وخليتكم على خير ان شاء الله، فيديو اخر باش نوريكم المرحلة الاخرى فاش ان شاء الله يبغيو يزمونتيو الكوزينه. غتعيشوا معايا مرحلة بمرحلة فهاد الاصلاحات اللي غندير ان شاء الله. دعوا معايا باش ربي كلشي يسرو ويدوز كلشي على احسن ما يرام. وعواشركم مبروكه، وخليتكم على خير، مع السلامه.